السلام عليكم عدنا والعود احمد ديزولي بور لا كاليتي دو سون راهو الله غالب الكارت سون نتاع البيسي مضروبه. هذا الموجود توا حاليا ان شاء الله كي تتصلح الامور ترجع ناخذ حاجه نصلحوا بها الموضوع. باهي اليوم باش نشوفوا كيفاش مثلا عملت ان فيشي دو جورنال نتاع لي كونجي تاع الخدامه. دونك فيه دو زونغلي، لونغلي سانتيز لهنا لونغلي كونجي. دونك لهنا لونغلي كونجي فيه لايمة الكل، دونك نتاع شهر جانفي فيفري مارس افريل حتى ديسمبر. دونك افيك لو كالندريي نتاع السنة نتاع 2020. دونك il est simple à mettre en place البارتي هذيا ما فيها حتى شيء. البارتي لهنا من بعد باش تحط فيها لي كونجي بي كي ont été consommés في الشهر هذاك، les maladies, donc tout ce qui est injustifié, sans solde, ou les récupération. Mais, par exemple, nous allons mettre en place l'année où je vais un salarié, mais, l'onglet synthèse, l'année listen, Anis Brahmi, responsable financier et financier. Mais, contrat CDI par exemple. Date à l'entrée FIFORCE Management, c'était en 2017. ونحطو لهنا السولد اللي بديت بيه 2019 اللي باش ناخدو من الفيشي نتاع عام ناول. Alors, désolé dans الظروف المباشر. Alors, solde 2019 par exemple, j'ai commencé l'année avec 12 jours. Mais comme vous avez remarqué par exemple, لهنا تزادوا automatiquement 6 ايام. منين جاو 6 ايام؟ 6 ايام هما نحنا في الكونفنسيون تاع الكونفنسيون كادر نورمالمون عندنا 18 جو سنة 24 jours نحنا دونك في الشركة عندنا 24 jours de congé اليوم en moyenne de 2 jours par mois. Donc tu auras un cumul de 2 jours كل شهر. Donc كيفاش تزادت اوتوماتيكمون هادو منين جاو 6 كيفاش عرف؟ عمل هنا اون فورمول هذايا حاطط فيها الفورمول اوجوردي. الفورمول اوجوردي تعطيك الدات نتاع اليوم اوتوماتيكمون. السيلول اللي بعدها بالضبط حاعمل فيها الموا نتاع ال R1 هي الكولون هذايا. داكور دونك يعني الموا نتاع الدات نتاع اليوم. موا نتاع الدات نتاع اليوم قداش؟ اليوم نحنا في شهر افريل. داكور دونك الموا باش يلقاها 04. دونك الفورمول هذايا شنو هي؟ فونكسيون سي باش يعمل سي ام 5 ايكال فيت ام 5. نحكيو على دات دو سورتي خاطر اذا كان خرج السالاريي اون كور داني دونك زايد باش تقعد تحسب له انت في الواحد باش اوتوماتيكمون ما باش تقف غاديك على حكايه. ما عادش الكونتور نتاعو ما عادش باش يزيد. سينون يتعدى للكونديسيون الثانيه هذا تيست لوجيك الاولاني يتعدى فالور سي فغي. دونك شنو يعمل هاو؟ ياخذ اس قلنا هذيك 1 موان 1 دونك نحنا 4 مثلا شهر 4 نقص منه واحد اللي هو باش نجيو في شهر مارس اللي هو كمل يعني نحنا ما يتزاد السولد الا ما يكمل الشهر. دونك نعملو 4 موان 1 صافي 3 3 فوا 2 دونك 2 جور كل شهر قلنا صافي 6 ويزيد الاف 5. الاف 5 سي كوا اف 5؟ انا هي الاف 5 اف 5 اللي هي سولد نتاع مناول ينقص منه المالادي اللي خذاها كونسومي الكونجي بي سور 2020. داكور دونك من بعد عندك المالادي اللي كونسوميها من 2020 نون جوستيفيي سون سولد ريكوبيراسيون باش يعطيك ان سولد فينال. داكور دونك مثلا لهنا 18 نقولوا نحنا انا بار اكزومبل توا كيما لهنا بار اكزومبل حكايه اللي قلت لكم عليها فاس سورتي. دونك لهنا بيسكو عندنا دات سورتي دونك ما عادش يحسب لك الكالكول جمله يقف غاديك. دونك لهنا نرجع الكونجي بار اكزومبل نوز الون ميتر الكونجي بايي خديت انا توا بار اكزومبل 3 ايام هذوما تاع راس العام عملناو. داكور عندنا كود كولور عاملينو كود كولور دونك لهنا جوست نحط 3 جور. داكور دونك نمشيو نرجعو للسانتيز. ديجا الكود كولور هاكا كونجي بي اكحل دوموند اون كور دو فاليداسيون في الاصفر
فاتح، الاخر اصفر غامق شويه. كل واحد دونك عنده كود كولور نتاعو. باهي. دونك لهنا كيما لاحظتوا قداش ولا السولد نتاعنا 15 هما اللي هما 18 اللي هما 12 بديت بيهم وستة تزادولي حتى شهر مارس. 12 مع 6 18 نقص منهم 3 ايام اللي خديتهم انا في اول ما بدا العام. دونك هذا لو بروميي فيشي. دونك انا شنو عامل هنا باش حتى حد ما يخدم ما يمسوش، نمشي لونغلي ريفيزيون بروتيجي لا فوي. دونك كيس كو جو دوا بروتيجي، سيليكسيوني لي ستيل فيرويي. هذوما الحاجات اللي نجم يعملهم اي واحد باش يستعمل الفيشي هذايا. il peut sélectionner les fichiers verrouillés ou sélectionner aussi les cellules déverrouillées. هكا ما نجم يعمل حتى شي اخر. دونك نعملو ان مود باس. ودونك هما يعملوا ان موان دو سيكوريتي باش كنت تنجم تكون غلطت في مخك قلت مود باس الور كو هو سي با سا، سي il n'est pas le même. دونك يعطيك الصحيح. نرجعو للونجلي الثاني زادو كيف كيف. باش تعمل بروتيجي لا فوي لا ميم شوز مود باس. داكوردو. باهي نجمو عندنا حاجة أخرى بور بروتيجي لو فيشي الكل في الكل. نمشي لونجلي فيشي لهنا انجستري سو كانك تسجلو لبرا باركوريغ. من بعد ريت لهنا بعد انجستري فما اوتي ننزلو عليها اوبسيون جينيرال. تختار انت خويا مود باس بور لا ليكتور، مود باس بور لا موديفيكاسيون. تنجم تعملهم هما زوز كيف كيف باش نجم يقرا يحط مود باس، اذا كان باش يعمل موديفيكاسيون يحط مود باس. نجم حاجه اخرى زاده خويا انت الفيشي نتاعك انت بركه تحب تخدم عليه باش ما يصير له حتى موديفيكاسيون في لي فورمول، تنجم تكوشي لهم ليكتور سول ريكوموندي. داكوردو يعني هو يحل الفيشي يجيه نجربو نحن ليكتور سول ريكوموندي تراه ونسجلوه مثلا تو انا على البيرو جورنال دي كونجي 2020-1. داكوردو. دونك انا انجستري لي موديفيكاسيون سكروه. نجيو للفيشي هذايا تيري 1 apporter les modifications oui. بون لهنا سامحوني ما نقولك شنو الغلطة اللي عملتها اللي هي جي با كليكي سور alors enregistrer sous قلنا parcourir باش نحطو هذاك الاسم option générale لهنا créer une copie de sauvegarde ساعة وتعمل له mot de passe pour la modification. بدون mot de passe وتنجستري على روحك باش يقول لك وي. دونك نعاودو تو باش نحلو نحن جورنال يجي يقول لك خويا ليكتور سول تخرج فيشي تنجم انت تخدم على روحك اي واحد اخر نجم يخدم عليه. اما الفيرسيون هذيك اللي فيها لي فورمول وكل شيء فيرج ما نجم يمسها حتى حد. دونك il peut travailler sur un autre fichier qu'il peut enregistrer et sauvegarder sur un autre dossier على جنب. باهي الغلطه اللي عملتها زاد المره في الفورماسيون بي اللي ما حطيت لكمش في الديسكريبسيون les deux fichiers اللي خدمت بهم. donc c'est pour cela vous allez trouver cette fois-ci الفيشي هذايا نتاع لا اله الا محمد رسول الله نتاع لي كونجي وباش تلقاو زاده ديسكريبسيون واللين نتاع لي دو زونسيان فيشي. باش تلقاو زاده فيشي باش نعملو سيكونس غدوه ان شاء الله نلقى لكم شويه وقت. فيشي نتاع الكاسه كيف كيف حاجه شبابه لوكس ونضيف. دونك bon courage, stay safe, stay at home.